24 ساعة من التلفزيون. الجنسية ماما والجواز ينضم بالقاصه. ابن المعيد، زبالة ملطلط، جنسية والجواز ينضم، ويوميا مسافر مسافر. سددت فلوس الولد الدين، سددت فلوس الولد اللي اخذت من عنده، مطلوب 12,000 دولار، سددت له. يوميا تاخذ وتقول له راح اشتغل هسه بالاوبر واسدد لك. ابو العيوره، لا تخليني اصعد الولد هنا، وخطيه الولد محترم، ورجع فلوسه بمبلعه العير، ولا تصيح تفتر علي. ايه. والشمر عيوني. بال group مال سناب اجت بنت ريتا مسوي كيكه، قال روح بنت، روح يجيب لنا اثنين بيبسي بالدين، قال روح جيب لي بيبسي بالدين. هو حياته كلها يشتروا بالدين. حياته كلها قضاها دين بدين، قرور دعاره، يسمي روحه اني رورو اني رورو دولار. انا الورديه. وين الدولار؟ الورديه. وين الدولار؟ وين دولارك؟ وين دولارك؟ الدولار وين؟ اريد اشوف الدولار وين؟ ابو العيوره، رورو دولار، وين الدولار؟ اخت التنيج، زبالة، واحد ملطلط انت وزبالتك وحثالتك. كاتلك الفقر وكاتلك اللقلقه والشمر على العالم، وماكو زلمة يصعد وياك تغلط عليه، والسبت تشرف من العالم، انت اشرف من الناس. ابو العيوره، تقعد وتلم طيزك ولا تهدد الناس، واستخبارات اله FBI اله راح اشكك راح اجيبك. طيط ابو العيوره، ترى بالعراق هناك يقعدوك. شوف، روح سجله واسمعني، عود سألي باكر FBI الو. لا لا، انا اقول لك من كندا، انا اسمي الشيخه مريم. بالعراق هناك يقصون راسك، بعدك بطع بالحدود، يقطوه ويحطوه بطيزك، يدحسوا مني، يقطوه يدفعوه بطيزك، صرمك يفتحوا اللي فتحها عبد الله، يدحسوا جوه، فتاكل خرا وتقعد ولا تهنبل براسي بمبلعة العير. سمعتني زين؟ سمعت زين لو ما سمعت؟ سمعت لو ما سمعت؟ اي سمعت ماما، اي سمعت. اما الثاني ذاك ابو العوره الثاني تتبچبچ، اخت التنيش، تعال، هذاك اللي تتبچبچ واخت التنيش، والبارحه فاتح live ومسوي لك وتتبچبچ وقاعد وتريد تصعد الترند باربي، مسمي روحك باربي. اخت التنيش، تريد احط اسمك الكامل؟ عمر الملازم، عمر الملازم، تريد احط اسمك الكامل؟ تقعد راحة، لا تدور لك طشه، تريد تصعد براسي، تدور live ه كله بي ستة وكلهم وشرمطه وقواده وتصيح اني باربي، وحاط لك الفستان وترقص ترقص ترقص مثل البعير، مثل البعير. شلون الحولي من يحطوه بمكان ويضربوه ويردون يضربوه ابره ويركض مثل البعير، تركض ركض مثل الحولي، ها ها ها، وترفس، والبطن هي الكبرى، الجسم هي الكبراته، طيز ماكو، ديوس ماكو، الله ماكو، كل شيء ماكو. مسح، نورتي هدوش، كل شيء مسح. قاعد الشمر واني وباربي، اني وباربي العراق، يا باربي العراق ماما. شو كل من جاي يوميا طلعت لي شكول اني باربي وفلان ومكحبه ومقوده، شو يوميا خيسه وجيفه واستقبال، ها زبالة ملطلط تاكل خرا. هاي منو كان يتبشبش لي؟ ماما مريم، اتمنى لك الخير والسعادة والموفقيه والرزق، وهذا الفيديو حفظي يمك، ذكرى من عندي، خاف سمعي. هاي الذكرى موتة الكلاب او منتحره. ايه، وانتحرت المخدرات. نشتري عادي. ايه. اني عادي عادي، بس حبيت هذا الفيديو يبقى ذكرى عندك. اسمه عمر محمد عبد الله من بيت عزام. امه هيفاء باربي مظلومة، كانت تحبك كلش. ان على ابوك يا ابو مظلومة، يا مظلومة. اخت التنيج اكبر مني عمرك، تدري يا مواليد؟ تريد اطلع هويتك اخت التنيج؟ مواليد 76، ابن بلعه العير، واسمك عمر وملازم ومن بيت الكعبي، ابن بلعه العير، هناك من بيت الكعبي معدان، وخواتك ماخذه، اختك من يا ماخذه الصعد ويا نادين، الصعد ويا نادين، اختك من يا ماخذه ابن بلعه العير، اللي الصعد رؤوف، اللي رؤوف ابو شوارب الكاولي من بيت شعب، اللي صعد ويا نادين، اللي غلط رؤوف ابن رجل اختك، رؤوف رجل اختك، يعني خيسه بخيسه، يعني لطلطه بلطلطه، معدان وكاوليه، وكاولي انت جابك عراقي، انت كاولي تيدوها. ها، فلا تاكل خرا. ولا تلعب وياي، افتهمتوا؟ فروخ طنطات، هوياتكم كلكم عندي واوراقكم كلها عندي. فعمر محمد عبد الله، عمر محمد عبد الله الكعبي، وامك امك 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 اسمها هيفاء، امك اسمها هيفاء، ها، وقاعدين هناك من العماره، كاوليه مال العماره، على اطراف العماره. تحياتي اهل العماره، على اطراف العماره من بيت عزيز، بيت عزيز الكاوليه، ورجل اختك كاولي اسمه رؤوف، اللي صعد رؤوف جوكر، اللي صعد يم نادين، هذا رجل اختك، ماخذ اختك الكاوليه، وكلكم كاوليه، ورؤوف كاولي وياكم. فلا تبيعون علينا، من تجون تحجون تاكلون خرا وتسكتون. فما راح اعطيك من قيمتك. ليش؟ لان انت كلك عبارة عن جلافيط، وانت يوميا تشقق باهلك وامك. ليش؟ لان انتم كلكم تيتوها. تعرف انا من دا احكي لك بلغتي تيتوها، يعني لا تهورف بخدانه، ها، لا تهورف بخدانه، عرفت؟ كير بكنك والكجم هورف على مهراف وبطيزك المقراف، اخت التنين تبلع. يلا، اعطيتك اياها بالتيتوها ابن بلعت العير. يلا بعد شو تريد اعطيك اياها بلغتكم الجايفه؟ يلا ابلع. واخوك اسمه ابو حسين، اخوك الكاولي الكبير ابو رجل المفطره، تتذكر اخوك الكبير دائما يلبس نعال وثلاث ارباع رجله، حتى كنت مرة تقول نعال اخويا مكطوم. اخوك هناك اللي يشتغل فلاح، ها، هاي لغة مال كاوليه مال تيدوها، يعرفوها، يعني كاوليه يقول ما يقولون يعني تيدوها، هو يعرفها مال تيدوها، يعني كيرب كنك الكجمهورف على خدانه. فلا تهورف ولا تمورف. ليش؟ لين ولا تصيح لي اني واني وبيتنا بالخلاني، طملها يجوا يحطوا لك اياه بالكيرها. افتهمت اخت التنيج؟ هذا العزاج مريم عارفه كل اللغات، حتى تيتوها واصله لهم، هذيك اختهم والله. لغة كلدانيه، هاي لغة مال كاوليه تيتوها، هذول التيتوها يقعدون هناك، هذا مثله، هاي لغة التيتوها، هاي لغة مال التيتوها. الكجم هورف على خدانه، يريد يهورف في البيت مهجوم وخواته طالعات، خواته يرقصن بالمحل ويكملن ويجي يصيحاني، يصيحاني واني وبيتنا بالخلاني، وطالع يبيع لي الشرف. طيط، من تبيع شرف تكون ابن حسب ونسب، من ما عندك حسب ونسب اضربك بالقندره، غير القندره ما عاملك بيا اخت التنيج. يلا ما راح انطيك اكثر من قيمتك، okay؟ ما راح اسوي لك قيمة حتى احكي بيك وماما واني داز لي ماما راح اموت اني، ماما تذكري بنتك، تذكري يوم واحدة من بنيه من بناتك اسمها باربي، باربي وراح تموت موتة الكلاب، يكون ان شاء الله نمت وصبحت عليك وباكر القيك. ما تشوف هسه حطيت الاسود باسود عليك يا بو، حطيت مني اليوم اسود عليك باربي، يكون ان شاء الله يكون اسبوع 7 ايام ما اطول عليك الا ودافنيك بالمقبره، وهاي اذا لقوا لك مقبره، اذا ما شالك بكيس زبالة ويذبونك هناك على الرصيف مال هناك اللي تصيح للشازليه بفرنسا، لا يذبونك هناك، يحطوا لك يم اللوحة اخت التنيج، يذبوك على الرصيف بكيس بالحاويه هناك ابو العيوره. اني تتشمر علي واني اما ذاك تعال الفرخ الثاني هيام ابو العيوره، حطوا لي صور هيام، يلا جيبوا لي هيام حتى نطلع اسمه واسم اهله وحقيقته واسمه الرجولي وكله، يلا حتى نحطه. جابوا لي اياه لين واحد واحد اليوم قلت لكم، واحد واحد قلت لكم. تعال ديفا، اي نريد هيام وديفا. اي ديفا ابو العيوره، ديفا ابو المخدرات، اسمك محمد عبد الصمد، طلع يلا كل من يطلع اسمه محمد عبد الصمد، روحوا نشروا لي، نشروا لي محمد عبد الصمد بسرعة. محمد عبد الصمد اجى اسمك بالقائمه.